مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم ولادنا تحت جناحنا. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Donc là يعني نعرفوا أهمية هذا الرضاعة. وهو الأمان الوحيد حتى للأم باش هي ما ت culpabiliser ش. هاد الأولياء عندهم تساؤلات باش يربيوا ولادهم باش يواجهوا حالات معينة. تسمى كي يجي وقت ال vaccin ندير ال vaccin، ما لازمش ما نلعبش، لازم في وقته. كاين امهات تجي تقول لك انا نحس باللي وليدي ما يشوفش مليح، هو ما يشوفش مليح ولازم الاستاذ يكون على دراية بذلك. اذا احنا مع اخصائيين في شتى المجالات. نشكرهم ولادنا هذو، انا حياتي كلها مع الاولاد. يعني من بين البرنامج اللي مسطرته المديرية العامة للحماية المدنية باش نوصلوا مسعف في كل عائلة. لازم يقول لهم بالكوا تقيوه، بالكوا ترقدوه. واش تقول للاطفال اللي يشوفوا فينا دركا على قرايتهم على الواجبات المدرسية تاعهم؟ نقول لهم يا اطفال قراو مليح حتى ننجح نبذل جهدا. اضافه الى برنامج عمو يزيد ولادنا تحت جناحنا، حصة جديدة تخص الاولياء تجيب على أسئلتكم مع أخصائيين في شتى المجالات في هذه الأوقات على الشروق العامة. قلنا جناحنا مسؤوليتنا كامل تربية النشأة. حقها واجب مهما كان.